مرحبا، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم رح نحضر مع بعض طريقة تحمير الدجاج بطريقة سهلة وسريعة وبمكونات اقتصادية. أول إشي رح نبلش بالمكونات. رح نحتاج لخل أبيض، ولدبس الرمان، ولزيت الزيتون، ولصوص البندورة، وللبن الرايب، والفليفلة والتومة. جميع المكونات بالمقادير وبأنواع البهارات اللي استخدمتها رح أحط لكم إياهم بصندوق الوصف. رح نحط جميع المكونات اللي حكيناهم بالخلاط ورح نضربهم مع بعض. بعدها بنجهز خليط نقع الدجاج. طبعا هذا الخليط كثير منيح للدجاج وبخلصني من الزفرة اللي بتكون موجودة لحد العظم. تخيلوا. أول إشي رح نحتاج ل خل أبيض ولورق الليمون والليمون والقرفة وإكليل الجبل وملح ومي. بنترك فيه الدجاجة من.